الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات حكيم الأنف والأذن. زي ما بفكركم دايما كل أسبوع إن مواعيد حلقاتنا كل أسبوع الساعة 5 بعد الظهر، وأفكركم برضو بمراكزنا: المركز الرئيسي في 85 شارع السودان في المهندسين، ومركز الشيخ زايد على المحور المركزي في توين تاورز، إلى جانب طبعا زياراتنا المنتظمة تقريبا في كل المحافظات، الوادي الجديد في الداخلة، إلى جانب الأقصر وأسوان. الحقيقة على مدار 25 سنة شغل شخير وخبرة ودراسات وأبحاث ودكتوراه ومركز علاج الشخير، الحقيقة في سؤال يعني بيدور في أذهاننا كلنا أو بيدور في ذهننا: هو فعلا كلمة علاج الشخير أو مركز علاج الشخير دي فعلا المركز عندنا هل هو بيعالج الشخير بس؟ يعني بيعالج الصوت العالي بس؟ الحقيقة لا. الحقيقة المركز بيعالج مشاكل الشخير أساسا، مش الصوت العالي. الصوت العالي ده زي ما بيقولوا أسهل ما يكون إن احنا نضيعه، ولكن الحقيقة مشاكل الشخير هي دي الهدف الرئيسي من المركز بتاعنا. وأكبر دليل على كده الحقيقة إن كل الحالات اللي بنجيبها لكم كلهم عندهم صوت عالي، وكلهم الصوت العالي سواء مضايقه أو مضايق اللي حواليه، ولكن كتير جدا بيبقى المشكله والعيان جاي لي اساسا مش عشان الصوت العالي. كتير جدا يجي يقول لي انا الصوت العالي مش مضايقني، لكن مضايقني حاجات تانية كتير جدا. من ضمن الحاجات اللي العيان بيبقى جاي يقول عليها، مثلا عيان يجي يقول لي انا اللي مضايقني مش الصوت خالص، اللي مضايقني الريحه الوحشه اللي في زوري، عامله لي مشكله كبيره جدا، سواء ليا شخصيا، سواء لزوجتي، سواء للاولاد، سواء لاي حد، حتى ما باجي بحضنه وابوسه اي حاجه بتبقى عامله لي مشكله جامده جدا. كتير جدا يقولوا لي المشكله مش في الصوت، المشكله في الخنقه، المشكله في الشرقه، المشكله في الحلق، المشكله في الزور، المشكله في نشفان الريق، المشكله ان انا ما بعرفش انام، المشكله ان معدتي تعبانه على طول، وعلى طول حاسس ان في حاجه واقفه في زوري، وعلى طول كسلان وهمدان ومش قادر. كتير جدا يجي يقول لي انا مشكلتي مش في الصوت العالي، مشكلتي ان انا بنام وانا سايق، مشكلتي ان انا بنام في المكتب، في العياده، في اي ميكروباص، في الطياره، بنام في اي حته بقعد، بس زوجتي بتيجي تحضر لي الاكل، عقبال ما تروح وتيجي تلاقيني نايم. الحقيقه مشكله كبيره جدا الحقيقه. وكمان في مشاكل عايز اقول اغرب من كده بكتير، وعرضنا لحضراتكم كل المشاكل دي. عرضنا مشكله ان ازاي حد كان بيبقى نايم وفاتح بقه يصحى الصبح يلاقي دبان ميت في بقه. هتقولي لي معقوله؟ انا جبت لكم الحالات دي، انا ما بتكلمش، احنا كل الحالات دي احنا شفناها وشفناها مع بعض. كتير جدا يجي يقول لي صداع، يقول لي الشارع الصوت مش فارق معايا في حاجه، انا ببقى نايم لكن ابص عليهم بيخبطوا عليا بالليل يقولوا لي يا عم حلمي وطي صوتك شويه، صوتك واصل للجيران، صوتك واصل للشارع. الكلام ده كله جبناه لكم، مش بنقول كده وخلاص. كمان كتير جدا من الازواج والزوجات بيشتكوا من ان مشكله الشخير ما بتخليهمش يعرفوا يناموا في اوضه واحده، يا اما بتسيب له الاوضه وتقعد 4 5 سنين سايبه الاوضه، يا اما هو بيسيب لها الاوضه يقول لها شوفي لك حل، وشوفي لك حل في موضوع الشخير والريحه اللي في بقك. خلينا نتكلم بصراحه. وكتير جدا عندهم مشاكل للازواج مش من كتر الكسل والتعب والهمدان، ما بيقدروش يقوموا بواجباتهم الزوجيه والعلاقه الحميمه بصفه مكتمله او بصفه مرضيه. الحقيقه انا دايما ما بحبش اتكلم كتير زي ما حضراتكم عارفين، ودايما بنجيب الحالات على طول ونعرضها ونقول النهارده معانا حاله حمزه، شاب من ليبيا، جاي لي مخصوص، شاف حلقتنا على التلفزيون وجالي قال لي انا جاي لك من ليبيا عشان عندي مشكله شخير وعندي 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 وعندي. طيب كشفنا وفحصنا وشفنا، طيب هل هو زيه مشكلته بس في الصوت العالي بتاع الشخير ولا يفرق معاه خالص؟ طب زوجته، تعال نسمع بقى، نروح نشوف كده حمزه الليبي، نشوف شكوته كانت ايه وكان نفسه في ايه، ونرجع لكم مره تاني. اسمي حمزة أحمد عبيد، طبعا ليبي الجنسية. نعاني من الشخير ومن أحيانا يصير لي حتى اختناق في الليل في تنفس نور من الاختناق. هو في يوم اتفرجت على حلقة الدكتور هشام في قناة الصحة والجمال، فجيت هنا مصر وقابلت الدكتور هشام وكشف عليا وقال لي ان الحاجز الانفي عندك معوج، وبالفعل انا قبل صار لي حادث عليه،
وسقف الحلق نازل، ولسان المزمار حتى هو واللوز ضخمه. ودلوقتي انا بكلمكم قبل العمليه، ويستر الله وان شاء الله يكون الشفاء دكتور هشام. الزوجه كانت بتشتكي من النوم؟ طبعا الزوجه كانت بتشتكي من الشخير لكن مش اتعودت. تتعود ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. نشوفك بعد العمليه، نشوفك الاول تحت في وسط العمليات، وبعد كده نشوفك بعد العمليه ان شاء الله. ان شاء الله يكون الشفاء الدكتور. خدتوا بالكم حضراتكم من حمزه وهو بيتكلم؟ خدتوا بالكم من صوت الخنفه بتاعته شكلها عامل ازاي؟ كأن مناخيره مكتومه تماما، لان فعلا لما كشفنا عليه لقينا عنده حاجز انفي معوج، لقينا عنده مشكله في اللوز، لقينا عنده مشكله في سقف الحلق، لقينا عنده مشكله في اللهب. كل الكلام ده اتعمل فيه العمليه طبعا، واتعمل فيه تجميل. احنا ما بنسماش الحقيقه، ناس كتير جدا تقول لي ياه هتعمل لنا 4 عمليات ولا 5 عمليات. يا جماعه لا، هي عمليه واحده. هو الاتفاق ما بين العيان ان احنا ان شاء الله بعد العمليه يبقى كويس، بغض النظر احنا شلنا له لوزه واحده، شلنا له لوزتين، شلنا له حاجز انفي. القصه كلها احنا بنشوف ايه الحاجه اللي سد مدخل الهواء وسد طريق الهواء بتاعه والتنفس، وبنبتدي نتعامل مع جزء في كل طريق الهواء.